بسم الله، لا مين هي؟ يا الله مين هي؟ ولد مين هي؟ بسم الله بتنزل القطة. يا الله عم يخافوا، كفو عدي، عدي عم يخوفهم بصوت الكلب. مهند شوف يا عدي. بسم الله سبايدر مان، سبايدر مان عنا. بسم الله، هذا وحش القطة يمكن. ايه ايه عدي وحش القطة بالكاميرا. تعالوا تعالوا بسرعة سكر. يلا يا قصي بسرعة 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 بسرعة. قصي سكر الباب، سكروا الباب. وحش القطة عم حاول كثير قوي، بده يقتحم منزلنا. قصي انا برايي اتخبى يا قصي. يلا تعال يلا تعالوا تخبى، يلا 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 عند حطي تخبي. تعال يا عدي، تعال يا عدي. بسم الله، وحش القطة الأسود. يا الله عدي انت شايفه؟ بسم سكر سكر باب. بسم الله، راح يجيب عدي شو عم يسوي منزلنا؟ شفت القطة شقد سريعة. عدي انت شفت القطة مش شفت الوحش. بسم الله يا الله، وين راحت القطة اللي كانت ما بعرف، خلينا نراقبه. انا تراقبه انت راقبه. بسم الله يا متابعينا، انتم متخيلين وحش القطة؟ لكن مبين كثير طويل، طلع وجهه كله اسود وعليه النظرات الشريرة. يا الله يا متابعينا. قصي قصي تعال، اسحبوا اسحبوا لعندي، اسحبوا. تعال يا قصي. قصي شو صار لك؟ فيك انت وين رحت؟ القطة قضت علي، سحبتني. بسم الله، شو صار له؟ جلس جلس. عدي وين القطة اختفت؟ ما بعرف. طب وين راحت القطة؟ هون. لا مو هون، اختفت. اختفت. بسم الله، خلينا نشوف الوحش. بسم الله متابعينا، والله يا مهند الموضوع كثير مرعب صار. عم بتجيب بتحس ارواح. انا ما كنت متصور هيك. هي القطة بتمص الدم. عدي عضتك شي القطة قصي؟ ايه ايه عضتني. عدي بجوز يتحول. بعرف شو لازم نعمل نحن؟ ما بعرف. خلينا هاي. بسم الله تحول لقطة، تحول لقطة قصي. قصي تحول لقطة. بسم الله، يا الله يا الله، قصي تحول لقطة. يا الله يا عدي، الوحش الشرير. بسم الله بسم الله، شو عم بيصير؟ وانا تشوفه قصي، وانا تشوفه قصي. بسم الله، صديقنا قصي تحول لقطة. يا الله مهند الموضوع كثير مرعب. بسم الله مهند لازم نتصل بشفا ضروري. يلا عدي اتصل، اتصل بحالك. لازم اتصل بشفا. اتصل اتصل عدي، شو اتصل فيها، اتصل خلي تساعدنا. الو مرحبا شفا. اهلا يا عدي، كيف حالك؟ الحمد لله انا منيح يا شفا، بدي مساعدتك. حسنا قل لي ماذا تريد؟ انا اخي عضته القطة الشريرة اللي مع الرجل الشرير، وانا محتاج مساعدتك. شو اعمل لحتى يطيب او لحتى اقدر ابعده عن الشرير؟ لقد وضعت لك طائرة على الطاولة، استخدمها لكي تخيفهم. هيا. تمام okay يا شفا، شكرا كثير. تمام هلا رح نشوف الموضوع. سكر يا عدي سكر. مهند. نعم. حكيت لي انه هي الطيارة مجرد ما شغلناها رح تطير عليهم. معقول؟ بسم الله. يا الله مهند كثير قوية. تركع عدي، تركع تركع تهجم عليهم. بسم الله، لازم اقربها عليهم. طيب يلا يا عدي. تمام. يا الله صديقنا قصي، يلا عدي عم راقبك. هلا حيخافوا لازم من صوتها. يلا عدي شغل شغل الطيارة. عم بيخافوا. طلع. بسم الله بسم الله، الطيارة عم خايفين من الطيارة. بسم الله الطيارة، يا الله الطيارة شو سوت فيهم؟ الطيارة عم تقضض على القطة وعلى الشرير. بسم الله، لا مين هي؟ يا الله مين هي؟ مين هي؟ بسم الله بتتنزل القطة. يا الله البرنسيسة. تخبى تخبى، هدول توحشوا كثير. البرنسيسة تخبى. بسم الله عدي، يا الله عددهم كثير كبير يا مهند. عدي عدي البرنسيسة كيف اقتحمت منزلنا؟ البرنسيسة اقتحمت المنزل والرجل القطة الشرير قصي تحول لقطة. يا الله الموضوع خطير. أنا عم أراقبهم ومصدوم يا متابعينا. حسني يكسروا الطيارة، طلع كاين الطيارة. الطيارة انكسرت. طب شو رأيك أجيبه وأجرب مرة ثانية؟ يلا يا عدي. طيب إيه يلا عدي روح. عدي إذا ما حكيت ما ما ما, ما بشوفوك. إذا ما حكيت ما بيشوفوك. يا انكسرت. طفيها وشغلة، طفيها وشغلة. رح نحاول نشغلها يا متابعينا مشان نقضي عليهم. طفيها وشغلة. يلا زدت عليهم عدي. 1 2 3. خافوا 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 مرة ثانية. عم يخافوا يا عدي، عم يخافوا من القطة. بسم الله القطة بالسماء. يا الله الطيارة طلع هي عم تحمينا يا مهند. طلع ما عاد يسترجي يقربوا علينا. ما عم يسترجي يقربوا علينا. لا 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 ارجوكي. ايه يا عدي خليها تهجم عليهم. يا الله الطيارة. ايه ايه عدي بتحكم بالطيارة بس الجاذبية. بسم الله. صار عندي قوة خارقة مهند. طب رح خليها تهجم عليها. ايه عدي خليها تنزل على الأرض. خليها تنزل. امسكها امسكها. ايه جاهز؟ جاهز. 1 2 3. ارجعوا يا اشرار. اوه طلع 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 طلع. خايفين كلهم منها. كلهم خايفين منها. كلهم خايفين من الطيارة. الأشرار كلهم خايفين من الطيارة. خايفين من الطيارة. بسم الله. عدي لا يكسروها، عدي انتبه لا يكسروها. بسم الله. ياي ياي. لا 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 لا، كسر الطيارة. تخبى تخبى يا مهند. عدي الحل لازم تتصل مرة ثانية. نتصل بشوف مرة ثانية تساعدنا. ايه ايه تكسرت هي المرة. اتصل هي المرة شفا لحتى. الو شفا، شفا محتاجين مساعدتك، الموضوع كثير ضروري. تمام. حسنا حسنا، قل لي ماذا تريد؟ الطيارة اللي ارسلتي لي اياها كسروها، فمحتاج اشي ثاني اخوفهم فيه. افتح على اليوتيوب صوت كلب وسوف يخيف القطط ويهربوا منك. تمام رح اجرب الموضوع هلا، يلا سلام. قالت لي انه لازم اشغل صوت كلب لانه القطط بيخافوا من الكلاب. تمام؟ طب جرب. وال princess برضه بتخاف. يلا يلا جرب جرب. هات تليفونك، ايش كلمة سرهم هناك؟ ما بعرف، تليفوني وكوكي هني جوا عدي. يلا يلا عدي انا عم راقبهم. بسم الله يا متابعينا، تم اقتحام منزلنا من البرنسيسة ووحش القطة، وقدروا يدمروا قصي. بيتنا مسيطر عليه من الأشرار. يلا عدي انا عم راقبهم. بسم الله، بيتنا تم السيطرة عليه من الأشرار. يلا يا عدي شو صار معك؟ يلا أنا جاهز؟ جاهز يا عدي. يلا هجوم عليهم عدي. شغل، استنى اعلي الصوت للأخير. ايه يلا. 1 2 3. صوت الكلب، عم بيخافوا عم بيخافوا. كفو عدي، عدي عم يخوفهم بصوت الكلب، عم يخوفهم بصوت الكلب. كفو زي لتحت. بسم الله، طلع طلع بده يخافوا، عم بيخافوا من صوت الكلب. يلا عدي ارجعوا لورا، ارجعوا لورا، قدرنا نسيطر عليهم يا مهند. حاصرا عدي. حاصروا عدي، نهرب عدي نهرب. لا ما ليش نهرب، نحن ابطال، نحن منا خايفين. بسم الله، ليش؟ خلص صوت الكلب، يمكن صوت الكلب خلص خلص. طالع فوق. لا لا يا اشرار، لا يا اشرار، لا تهجموا علينا، بيهجموا علينا الاشرار. اركض عدي، اركض اركض. بسم الله مهند، شوف يا عدي. بسم الله، سبايدر مان، سبايدر مان عنا، سبايدر مان. تعال عنده، تعال عنده، تعال يا سبايدر مان، ساعدنا يا سبايدر مان. عدي استخدم طعام القطط لكي تطعمهم. قطط مهند. وينه؟ بسم الله، تعال معنا سبايدر مش سبايدر مان. مهند طلع يلحقونا الاشرار. طيب يلا صورهم صورهم سبايدر مان. بسم الله، الاشرار هون عدي. ايه عدي اعطيهم اكل قطط، حط لنا اكل قطط. طلع هجموا عليه. بسم الله عدي، تعال يا سبايدر مان. خطط سبايدر مان صح؟ شو بون عدي؟ سبايدر مان، شو بون الاشرار داخل؟ ها ها ها، لقد وضعت لهم منيم داخل الطعام. كان حيطط لهم منيم، حيطط لهم منيم داخل الطعام. يعني هلا ناموا عشان يساعدنا. طب خلينا نتفحصهم عدي. تعال قرب شوي شوي. بسم الله، يلا سبايدر مان قرب. يا الله، خلينا اصور صديقنا قصي اللي تحول. بسم الله يا الله، عدي رجل القطط كهنة. هذا رجل القطط الاسود. عدي رح نكشف عن وجهه؟ صحيح، تعال نجرب نكشف عن وجهه. والله فكرة حلوة. عدي استنى، طلع حتى الأميرة البرنسيسة كمان مغطية وجهها. لازم نكشف عن وجههم لنعرف مين هن بالضبط. طب عدي إذا كشفنا عن وجههم بركي فاقوا؟ حاضر. طيب سبايدر مان تعال معي لهون. تعالي سبايدر مان، روح لعند عدي. سبايدر مان. بسم الله يا متابعينا. لا سبايدر مان شوي شوي. سبايدر مان صغير حسه بس عنده ذكاء خارق. يلا مهند جاهز؟ يلا يا عدي استنى نوقف على الطرف. وقف ذاك الطرف. يلا عدي خلينا نكون مساعد. علينا نهرب. تمام؟ يلا يا متابعينا قبل ما عدي يكشف القناع حطوا like واشتركوا في القناة كلكم. الموضوع لانه كثير خطير. اركضوا سبايدر مان، اركض. انزلوا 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 انزلوا.